يعني أنا آتي لكم ببعض هذه الأحاديث. قال صلى الله عليه وآله لما جمع بين الحسن والحسين كما أخرجه الترمذي في سننه الحديث 3769 عن أسامة بن زيد نفسه. ولهذا إني أقول إنها هنا تحريفا وقع في الحديث، لأنه يزعم أن الحديث أنه رسول الله جمع بين الحسن وأسامة، هو مو صحيح. جمع بين الحسن والحسين وقال اللهم إني أحبهما فأحبهما. على فرض أنه ذاك الحديث أيضا صحيح، فأسامة بن زيد نفسه يروي أنه رسول الله جمع بين الحسن والحسين عليهما الصلاة والسلام وقال اللهم إني أحبهما فأحبهما. لاحظوا عن أسامة بن زيد أن رسول الله صلى الله عليه وآله جمع بين الحسن والحسين وقال هذان ابناي وابنا بنتي اللهم إني أحبهما فأحبهما وأحب من يحبهما. لماذا تعرض عن هذا الحديث ولا تجعله دليلا على صوابية عمل الحسين ونهضته وخروجه؟ هذا إن سلمنا بأن ما تقوله صحيح، يعني افتراءك وقولك إن الحسن كان دائما يشير على أبيه وأخيه بترك القتال، هذه أحاديثكم المنحولة المكذوبة، أحاديث بني أمية. وإلا الحسن عليه الصلاة والسلام كان رأيه القتال. وأكبر دليل على هذا أو من أكبر الأدلة على هذا أنه الحسن صلوات الله عليه هو الذي حشد أهل الكوفة لقتال أمكم عائشة. أصلا لولا مجيء الحسن إلى الكوفة وإزاحته أبا موسى الأشعري لعنه الله عن المنبر وحكم الكوفة وولاية إمرة الكوفة وصعود الحسين عليه السلام، لولا صعود الحسن عليه السلام على منبر الكوفة وخطبته العظيمة في الناس ودعوته الناس لأن يقاتلوا أمكم عائشة، لما انطلق أهل الكوفة إلى البصرة وقاتلوا أمكم عائشة مع سيد الموحدين وأمير المؤمنين علي صلوات الله عليه. فكيف تقولون لم يكن رأيه القتال؟ الحسن الذي جاهد بين يدي أمير المؤمنين في يوم الجمل وفي يوم صفين، كيف تزعمون أنه لم يكن رأيه القتال؟ هذه من أكاذيبكم، هذه من أكاذيبكم، من أكاذيب بني أمية. الحسن صلوات الله عليه للعلم كان أصلا أستاذ الإمام الحسين في الثورة، كل ما هنالك أنه الظروف ما كانت تقتضي في زمان الحسن القتال. هو أصلا الحسن في البداية أعلن الثورة على معاوية، هذا أصلا لا يختلف عليه اثنان. الحسن في بدو الأمر أعلن قتال معاوية ودعا الناس، أعلن النفير العام وقال هلموا لقتال عدوكم نستأصل شأفته من الشام، خلص نشيله نزيحه. ولكن ماذا يفعل؟ هو في الطريق بدأ جيشه يتراجع عنه، جماعة هنا تخذله، جماعة هنا تخذله، جماعة هنا تخذله، إلى أن طعنوه في فخذه صلوات الله عليه. وجد الأمر هكذا، لم يعد هنالك مصلحة في قتال معاوية، مصلحة الإسلام. وإلا إذا كان الحسن يمضي شهيدا كالحسين والمصلحة للإسلام كان يمضي شهيدا، ما كان عنده مانع، ولكن الظروف ما كانت تقتضي. ولهذا بحث مفصل لا يمكن لنا في هذه العجالة أو في هذه العجلة أن نفصله. على أي حال، حتى وإن سلمنا بما تقول، بما تزعم من أن الحسن مثلا لم يكن رأيه القتال، وحتى إن سلمنا أن أسامة هو الذي قال رسول الله صلى الله عليه وآله فيه وفي الحسن عليه السلام اللهم إني أحبهما فأحبهما، حتى إن سلمنا بهذه الأمور، فالحسين عليه السلام له مثل ذلك وزيادة. لما جعلت قوله صلى الله عليه وآله اللهم إني أحبهما فأحبهما دليلا على صوابية موقفهما ورأيهما على النحو الذي تفهمه أنت أيها الأحمق؟ وفي المقابل لم تجعل نفس العبارة التي نطق فيها رسول الله صلى الله عليه وآله في حق الحسين صلوات الله عليه
لم تجعلها دليلا على صوابية ما فعل الحسين وصوابية موقفه. هذا نوع من ازدواجية المعايير. ثم إنك لو تأملت حينما تقول وتعبر عن أسامة أنه لم يقاتل، قعد عن القتال يوم صفين، لم يقاتل مع هؤلاء ولا مع هؤلاء، أصلا هذا قدح في أسامة، لأنه لم يعمل بكتاب الله تبارك وتعالى. كتاب الله حدد الوظيفة أنه إذا حصل قتال وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، ما قال فاقعدوا في بيوتكم. إذن معاوية وأصحابه ما أرادوا الصلح، خلص، فأصلحوا بينهما، ما صار صلح. أمير المؤمنين نصحه أكثر من مرة، نهره أكثر من مرة، أقام عليه الحجة أكثر من مرة، دعاه إلى الرشد والصلاح وحقن الدماء أكثر من مرة، ما سمع الكلام، خلص. إذن هو مصر على غيه. كذلك كانت عائشة أمكم وطلحة والزبير نعلاها، هكذا كانوا مصرين على القتال، ما يسمعون الكلام. إذن هم بغاة. الله عز وجل قال فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي. إذن كان واجبا على أسامة أن يقاتل التي تبغي. من الفئة الباغية؟ يا عمار تقتلك الفئة الباغية. إذن معاوية وأصحابه، إذن كان عليه أن يقاتل معاوية وأصحابه. فها هنا حينما تستدل أصلا بموقف أسامة بن زيد تضحك الناس عليك، تريد أن تمدحه فذممته، لأنك تقول بملء الفم أنه لم يعمل بكتاب الله، أصلا لم يفي بعهد رسول الله صلى الله عليه وآله الذي أمر بنصرة علي أمير المؤمنين. القرآن الناطق. عجبا، معايير مزدوجة، خلل في العقول، خلل. هؤلاء هم الذين لم يستوعبوا ثورة سيد الشهداء صلوات الله عليه. يقولون اقعد في بيتك، ما كان له أن يقعد في بيته. أنتم تروون عنه أنه يقول حتى لو قعدت في بيتي لقتلوني، في كل الأحوال أنا مقتول، فإذا لابد أن أضحي بنفسي وأحدث تموجات عظيمة تسبب فرز الحق عن الباطل، تبين للناس فساد بني أمية والمنهج المنحرف عن أهل البيت عليهم الصلاة والسلام. أنتم تروون، ارجع إلى كتاب الكامل في التاريخ لابن الأثير في الجزء الرابع الصفحة 39، كان يقول عليه السلام لمن يدعوه إلى القعود وعدم الخروج، يقول والله لا يدعونني حتى يستخرجوا هذه العلقة من جوفي. يستخرجوا من هذه العلقة، يقتلوني، يطلعون قلبي وكبدي. شو تقولون أنتم؟ وأيم الله لو كنت في جحر هامة من هذه الهوام، حشرة من هذه الحشرات، لاستخرجوني حتى يقضوا بي حاجتهم، والله ليعتدن علي كما اعتدت اليهود في السبت. إذن ما كان له أن يخرج، ما كان له أن يقعد، روحي فداه، في كل الأحوال هو مقتول، فإذا لابد أن يمضي. عن ماذا تتحدث أنت؟ انظر إلى الخلل الذي في فكرك. هؤلاء لم يستوعبوا ثورة سيد الشهداء عليه السلام التي إعلانها قوله صلوات الله عليه، كما أيضا في الكامل في التاريخ: أيها الناس إن رسول الله صلى الله عليه وآله قال: من رأى سلطانا جائرا مستحلا لحرم الله ناكثا لعهد الله مخالفا لسنة رسول الله يعمل في عباد الله بالإثم والعدوان فلم يغير ما عليه بفعل ولا قول، كان حقا على الله أن يدخله مدخله. ألا وإن هؤلاء قد لزموا طاعة الشيطان وتركوا طاعة الرحمن، وأظهروا الفساد وعطلوا الحدود واستأثروا بالفيء، وأحلوا حرام الله وحرموا حلاله. وأنا أحق من غير، أنا أحق شخص يغير هذا الوضع ويثور على هذا الظلم والطغيان والفساد. ما استوعب هؤلاء. لماذا؟ لأن حالة النصب والعداء لأهل البيت تحملهم
على عدم الاستيعاب، ولهذا انحازوا إلى بني أمية، وصدرت منهم هذه العبارات السيئة المخزية في حق سيد الشهداء عليه السلام، حينما يقول ابن تيمية لعنة الله عليه: إن الحسين زاد الشر بخروجه وصار ذلك سببا لشر عظيم. اليوم أنت أيها المسلم بين اثنين، إما أن تنحاز إلى الحسين وتقف معه، وإما تنحاز إلى بني أمية وابن تيمية وأمثاله، فتهين سيد الشهداء وتنتقص منه. إياك تجرح قلب رسول الله صلى الله عليه وآله بذلك، وتغضب عليك الرب الجليل، وتسمى يوم القيامة وتعتبر هناك قاتلا للحسين ومشتركا في سفك دمه. إياك كن إلى جانب الحسين صلوات الله عليه، تدخل الجنة من بابه سيد شباب أهل الجنة، يأخذ بيدك ويدخلك إلى الجنة. روحي فداه.